كثير منيح. انا جاي سريع، فيني ليش؟ كل عام وانت بخير، رمضان كريم. كيف حالك؟ ايش اخبارك؟ كل عام وانت بخير، رمضان كريم. صايم ولا مفطر؟ لا صايم. تفضل حبيبي. صحة وعافية. كل عام وانت بخير. صايمة؟ جبت لك افطار، تفضل. كيف حالك؟ تفضل. هاي رز ودجاج عشانك صايم. يلا. كيف حالك؟ كل عام وانت بخير. تفضل. باي. كل عام وانت بخير. جبت لك افطار. تفضلي. صحة وعافية. وين كيف حالك؟ تفضل يا حبيبي. صحة وعافية. كيف حالك؟ كل عام وانت بخير. تفضل. صايم؟ مفطر؟ طب انا جبت لك أكل. باي. وين يا عمو؟ كيف حالك؟ ايش رايح على التكية؟ لا خلص ما تروحش على التكية، هاي جبنا لك رز ودجاج جاهز. يلا صحة وعافية. كيف المدام؟ رايحة تعبي أكل؟ أنا جبت لك رز ودجاج. وين يا عمو؟ يعطيكم العافية، ايش بتلعبوا؟ كل عام وانت بخير. صايمة؟ تفضل. رز ودجاج. صحة وعافية. حالك؟ كل عام وانت بخير. وين كيف حالك؟ يعطيك العافية، ايش اخبارك؟ كل عام وانت بخير. تفضل.